دونك هاد لا فيديو مخصصة لي دكتورون اللي عاد يلاه بادين لو باركور ديالهم واللي عندهم expérience قليلة مع لا recherche واللي ما كيعرفوش généralement كيفاش يديروا لا recherche في لي données de base scientifique. دونك نعطيو غير واحد المثال بسيط وندوزو فيه مثلًا على quelques bases de données وكيفاش ندخلو لي mots clés وكيفاش نeffectuيو لا recherche نديرو لي filtres et cetera. نعطيو مثال على ان سوجي ديال لا فينانس وديال لا كونتابيليتي مثلا financial information مع لي اف ار اس. دونك كلنا كنعرفوا المهم الاغلبيه ديال الناس ديال لا جيستيون عارفين لي اف ار اس وعارفين لانفورماسيون فينانسيير. هنا جوست بور فو اتيري فوتر اتونسيون لا ريشيرش خصها دير بلونجلي لان 99.99% ديال لي دوني هما ديجا بالانجليزيه. دوكو il vaut mieux dire la recherche en anglais ou باش تطيح على le plus grand nombre d'articles possible. Sinon français les autres langues كيحتل واحد الحيز vraiment قليل من les articles publiés. واحد الحاجة حتى هي هو أن هاد e-ressources imist.ma كاع الجامعات المغربية عندها لاكسي ليه. دونك أول حاجة لو دكتورون خصو يمشي للإدارة ولا للسيدوك وياخد لي كود داكسي اللي كيعطيوهم ليه سي جينيرالمون سون لو ميل ديالو انستيتيوسيونيل و ان مود باس اللي كيبدلو من بعد كيكون ان مود باس باين اللي كيبدلو وكيولي عنده لاكسي لي ريسورس واخا ما يكونش هو في وسط لا فاكولتي. دونك نبداو لا ريشيرش ديالنا. دونك لي باز دو دوني سيانتيفيك كاينه الوكا كاين سيونس ديريكت سكوبوس جيستور مات ساينس نت كيرن جلوبال بلانتس جيستور ويب اوف ساينس سبرينغر. دونك نبداو لا ريشيرش ديالنا في كلكو باز دو دوني لي بلو كوني. مثلا سيونس ديريكت اول حاجه خصنا نعرفو هو اننا كاين عندنا دو تيب دو ريشيرش. كاينه لا ريشيرش نورمال وكاينه لا ريشيرش افونسي. لا ريشيرش نورمال هو كيدخل لو مو لي مو كلي ديالك وكدير كتكليكي على ريشيرش. باغ كونطخ لا ريشيرش افونسي كتعطيك بزاف ديال الخيارات. يعني انا بغيت مثلا هاد لو مو خصو يكون غير في لو تيتر ايتترا باش يعطيوك بلوس دو بروبابيليتي طيح في الارتيكل اللي انت لي زارتيكل اللي قراب من لا ريشيرش ديالك. دوكو حنا نبقاو نديرو غير لا ريشيرش افونسي. ثاني حاجه اللي خصنا نعرفو هي ان يعني هاد لا بلاتفورم دو ريشيرش ماشي موحده بالنسبه لكاع لي باز دو دوني. يعني شاك باز دو دوني عندها الطريقه ديال لا ريشيرش ديالها، طريقه ديال كيفاش تدخل لي مو كلي، طريقه كيفاش دير لي كومبينيزون ما بين لي مو كلي اند اور دوك لي كومبينيزون ديال لي مو كلي بيناتهم. دوكو اي باز دو دوني خصك غير تقلب كيلكو باغ ضروري غتلقاك هما كيفاش كيديروا لا ريشيرش. بحال هنا الا جينا نشوفو كاينه سيرش تيبس. سيرش تيبس ندخلو ليها غيبانو لنا how do I use the advanced search. يعني القواعد اللي كيديروا هما اللي كيطبقوا. هنا كيعطيوك دي زيكزامبل. دونك فوالا كيعطيوك لي كومبينيزون كيفاش تدخلهم. دونك il faut juste يعني تقراه سي ميم با واحد اون دو باج تقراها وتبدا لا ريشيرش ديالك مرتاح. دونك نرجعوا لا ريشيرش ديالنا. كنا درنا دو مو كلي ا سافوار الفاينانشال انفورميشن و لي اف ار اس. كاين هنا find articles with these terms. نلقاو دي زارتيكل بهاد الكلمات in this journal or books. book title, les années, les auteurs, title abstract or author specified keywords etc. مثلا انا لي فغس معروفه بزاف financial information حتى هي معروفه بزاف. دونك الا حطيت هاد لي دو هاد لي دو مو يعني باش يكونوا في الارتيكل غيخرجوا ليا يعني بوتيتر ماشي غير الالاف المؤلفه الملايين ديال لي زارتيكل
اللي فيهم هاد لي دو انفورماسيون. دوكو انا جو بريفير انني نلقى لي دوني دياولي في يعني في التايتل والابستراكت والاوثر سبيسيفايد كيوردز، لان هاد لي 3 éléments لو تيتر والريزومي والكيوردز هما اللي كيكون فيهم اللب ديال يعني الموضوع اللي انا كنقلب عليه. دونك انا اختي مثلا انا كنقلب على هاد لي دو مو امبوسيبل ما نلقاهمش يعني في هاد لي 3 يقدر ما نلقاهش في لو تيتر. الا ما لقيتوش في لي تيتر فضروري غنلقاه في الابستراكت، وضروري نلقى ان مو منهم في الكيوردز. يعني هاد لي دو ضروري خصهم يكونوا واحد منهم في لو تيتر، واحد في الريزومي، واحد في الكيورد ايتترا. باغ كونطخ الا حددت بان خصني نلقاه في لارتيكل فغيخرجوا ليا دي زارتيكل اللي فريمون غيكونوا بعاد، واللي هاد لي دو مو ils ont été mentionnés pour une raison ou pour une autre. دونك أنا ندخل لي مو اللي بغيت نلقاه في لا ريشيرش ديالي وندير سيرش. وبالنسبة لي فيلتر جو بريفير لي ليسي بور بلو تار باش نشوف ديجا شنو هما لي زارتيكل اللي خرجوا ليا لو نومبر ديالهم ايتترا، ونقدر نبقى نفلتري بيتيت ا بيتي حتى نحب داكشي اللي بغيت. دوك غندير ريشيرش. باغ اكزومبل هنا خرج ليا 134 ريزولتا. 134 ريزولتا باغ اكزومبل على حسب انا و لي زوبجيكتيف دو ريشيرش ديالي. ان سوجي مثلا اللي تري كونسومابل ونهضرين فيه الناس بزاف ايتترا، نقدر انا نبدا نفلتري شويه بشويه. ما غاديش ندوي على مثلا 20 عام اللور 30 عام اللور ايتترا اللي فات ليس غادي نتكونسونطرا غير على 5 سنين اللي فاتت ايتترا. دونك هنا مثلا نبدا نفلتري لا ريشيرش ديالي ونبدا ندخل مثلا غير لي 5 ans اللي دازت. دونك على حسب ان سوجي اللي ما فيهش لا ماتيير بزاف وهذا نقدر نديرها على 20 عام ايتترا. نقدر انكلو كاع لي زيتود كي اون ايتي فيت حيت لي رارمون تريتي بار لي شيرشور ايتترا. تيب دارتيكل هنا راه ما تيخرجوش ليا غير لي زارتيكل، كيخرج ليا توت سورت دو دوكيومون. دونك مثلا research articles d'accord يقدروا يخرجوا ليا دي books دي chapitres de livres etc. دونك فوالا. دونك فينالمون خرجت ليا 61 ريزولتا. بعد هاد 61 ريزولتا انا نبقى يعني نحط لي نبقى نقرا العناوين ونشوف واش هذا قريب ولا بعيد. يعني واخا يكونوا لي مو كلي يعني داخلين وكاينين في لو تيتر ايتترا، مي يقدر يكون ان ارتيكل كي كونسيرن شي حاجه اللي انا اصلا جو نو سوي با انتريسي بها. دوكو نبقى نقرا في العناوين واللي بانت ليا مثلا امبورطونت يعني نخليها بور لا تيليشارجي. مثلا بحال هذا انا نعطيكم مثال غير ب ان ولا دو مثلا هادشي. باغ اكزومبل انا نختار دو باغ اكزومبل سا سي جوست بور فو دوني ليكزومبل كنتيليشارجيهم. هنا سكيل فو سافوار سي كو لا النسبة ديال لي زارتيكل اوبن اكسس يعني اللي نقدروا نتيليشارجيوهم واللي محطوطين هكا اون اوبن اكسس قليلة بزاف. دوكو كاين ان سيت جو سي كيل est très connu mais pour les personnes qui ne connaissent pas encore l'information كاين un site qui s'appelle C-Hub. Le site qui s'appelle C-Hub il est très important باش نتيليشارجيو لي زارتيكل سيانتيفيك. دونك il suffit اننا ندخلو ليه من بعد ما حددنا لي زارتيكل اللي غنخدمو بهم. دونك هذا هو لارتيكل ونغوشيرشيو واحد ليدونتيفيون ديال لارتيكل كي سابيل DOI. هاد DOI on le copie d'accord et on le colle في هاد لو سيت و à 99% راه كيعطيه لينا. Donc voilà, je le télécharge. Par exemple, شي بلاصة. La même chose.
كنديرها مع les autres articles. Je télécharge. Donc voilà. Donc généralement, à dire la méthodologie. Donc on va faire de même pour les autres bases de données, mais بطريقة أسرع. هنا détaillé شوية غير pour avoir زعما les points essentiels comment faire la recherche. Donc نمشيو مثلا Science of Web. Science of Web. La même chose كيما قلنا كنبقاو نمشيو la recherche avancée. La recherche avancée كما سبق لي قلت لكم كل باز دو دوني عندها القواعد ديالها ديال الخدمة. دوكو هنا مثلا تيقولوا لك باش تخدم باش دير لي كومبينيزون ما بين دو مو كلي ولا بلس كدير يعني هاد القاعدة هادي حنا غادي ناخدوها وغادي نكتبو داكشي اللي بغينا. دونك هنا مثلا واش بغينا نديرو لا ريشيرش في التوبيك ولا في التايتل ولا في الاوثر في الدي اتسيتيرا. دونك حنا مثلا غنديروها في لو تيتر. دونك مثلا باردون هنا ما كاينينش دوك المعقوفات. غنكتبو مثلا information and IFRS وبغينا نختاروه ان ارتيكل ماشي ان ليفر اتسيتيرا. بغينا en anglais و durant les last 5 years وكنديرو لا ريشيرش. دونك لا ريشيرش خرجت لنا 21 ارتيكل. دوكو انا كنقرا لي تيتر وكنحدد واش سي امبورطون دلافوار ولا لا. فوالا كنقرا لي تيتر وكنتيليشارجي بلا ميم مانيير كوم جو vous ai dit. كناخد لارتيكل وكندير دي او اي ديالو. دونك جو شيرش لو دي او اي ديالو وكندخل سي اوب وكنعاود ندخل لو دي او اي وكنتيليشارجي لارتيكل.